आगे أو خطأ أو خطأ سرا أو خطأ كلا आगे أو علانية सही करके सुना नहीं तो पैसे मैं नहीं दूंगी أو خطأ أو خطأ أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه ठीक है ومن الذنب الذي لا أعلم لا أعلم आगे إنك أنت जी जी علام الغيوب आगे وغفار الذنوب وغفار الذنوب الذنوب